ضغط على الجزائر من أجل تسوية، سيخيرها ما بين الضغط عليها من أجل التسوية في إطار الحكم الذاتي أو إدراج البوليزاريو في قائمة الإرهاب. وإذا أدرج البوليزاريو في قائمة الإرهاب معناها تصنف الجزائر كدولة راعية للإرهاب. الجزائر مهددة بالتقسيم أكثر من أي وقت مضى. اليوم أكثر من أمس، اليوم أكثر من أمس، وغدا أكثر من اليوم. السلام عليكم مشاهدينا الكرام. خوف ورعب تعيشه دولة العالم الآخر، وبالضبط الكبرانات كيعيشوا أيامهم ولحظاتهم الأخيرة بعد تهديد دونالد ترامب لهم بهذه الإجراءات فيما يخص قضية الصحراء المغربية. ودونالد ترامب بالنسبة له وحدة الترابية ديال المملكة المغربية خط أحمر قد يودي بنظام الجزائر، وغادي نشوفوا الإخوان كل شيء بالتفاصيل، كان تفاصيل مهمة من الجزائريين أنفسهم. كذلك الإخوان غادي نشوفوا شنو هي الإجراءات اللي غادي يدير دونالد ترامب اللي غادي تكون هي نهاية البوليزاريو ونهاية يعني دولة الكبرانات. كذلك الإخوان غادي نشوفوا بأن هناك كلام على أن الجزائر يعني غادا التقسيم، غادا تقسم لدويلات، والجزائريين هم يعني نافذين في السلطة ومحللين ديالهم يؤكدون بأن الجزائر على حافة انهيار والنظام ديالها قد ينهار كالنظام السوري. غادي نشوفوا الإخوان كل شيء بالتفاصيل. المغاربة الأحرار اللايكات ديالكم البارطاج على وسع نطاق. وهذه لعنة المملكة المغربية على الجنرالات اللي كانوا دائما بغينا يقسموا المملكة. الآن سبحان الله كاع داك الحفار اللي حفروا المملكة المغربية الآن كطيح فيها النظام الجزائري وحنا غير كنشوفوا سبحان الله. إذا الإخوان نبداو على بركة الله بالخبر الأول اللي هو دونالد ترامب يهدد دولة الكبران، دولة العالم الآخر، بإجراءات يعني قاسية غادي تجعلهم منبوذين في العالم يعني الى ما بعدوش من القضيه ديال الصحراء المغربيه. خليكم الخوت مع المحلل الجزائري اللي كيأكد بان النظام الجزائري يعيش رعبا لم يسبق له مثيل. ضغط على الجزائر من اجل تسويه، سيخيرها ما بين الضغط عليها من اجل التسويه في اطار الحكم الذاتي او ادراج البوليزاريو في قائمه الارهاب. واذا ادرج البوليزاريو في قائمه الارهاب معناها تصنف الجزائر كدوله راعيه للارهاب، معناها امريكا ستسلط عقوبات على الجزائر. والويل لك أيها المواطن مما هو آت. رايح تنهار عملتك أكثر، رايح يزيد اقتصادك يترهب إلى أبعد الحدود، ثم بعد ذلك ما الذي سيستفيده الجزائريون من هذا العبث وهذا الغثاء وهذا الهباء وهؤلاء البلهاء وهؤلاء الأغبياء وهؤلاء السفهاء الذين سيطروا على الثروة وعبثوا بالتراث ومارسوا ما تأباه النفس الإنسانية. وترامب ممكن أن يلجأ إلى اتخاذ إجراءات ملموسة، إدراج الجناح العسكري البوليزاريو في قائمة الإرهاب. الأمر الآخر سيعمل على إنهاء قضية الصحراء في الأمم المتحدة. الأمر الثالث قد يلجأ إلى تسليط عقوبات على الجزائر في حالة أنها رفضت أي إجراء وأي دور في إطار التفاوض تحت الحكم الذاتي وتحت كقاعدة أساسية وكحل وحيد. سيلجأ إلى هذه الأشياء. وتعرفوا راح يبقى شهر ولا شهرين، إذا الأمر على كل حال بيد الله، ولكن هم متخوفين من هذه الأمور. لذلك هذه الأيامات هذه وراهي انتخابات حبسوا أنفسهم بمعنى الكلمة، أنفسهم حبسوها خوفا مما هو قادم، لأنه ترامب غادر البيت الأبيض وفي نفسه غصة فيما يخص أنه لم يحسم الأمر، لأنه ترامب عندما يتخذ قرارات لا يريدها أن تبقى مجرد حبر على ورق، بل دائما ما يريدها أن تتجسد في بعض الأمور. الإخوان كما شفنا بأن دونالد ترامب الإجراءات الآن اللي كيهدد بها نظام الكبرانات هو أنه غادي يدرج البوليزاريو كمنظمة راكم عارفين إرها غادي يدرجها. وبالتالي ملي الولايات المتحده الامريكيه ملي كتدرج هذه المجموعه المسلحه كمنظمه جميع الدول الاوروبيه حتى هما كيوليو انهم خصهم يتبعوا لهذا النظام هذا، لان قائمه كتكون خص يحتار منها جميع الدول المتقدمه. وبالتالي بان جميع الناس ديالها اللي كاينين في اوروبا سيتم يعني اما طردهم ولا اعتقالهم، لانهم ينتمون الى منظمه مدرجه في قائمه الإر. وكذلك ماشي فقط ان البوليزاريو يعني ملي دونالد ترامب غادي يطلع بغى الان دونالد ترامب كما شفنا في التحليل انه يقضي على هذه القضيه الوهميه اللي باغا تضرب في الوحده الترابيه ديال المملكه المغربيه. لذلك دونالد ترامب
يعني ما كملش الخدمه ديالو في الولايه الاولى، الان كيتعهد باش انه نهار غادي يشد الحكم، يعني باقي ليه ايام قليله، اول حاجه اول اجراءات غادي يدير هي هذه. كذلك الجزائر باش غادي تكون معنيه، علاش النظام ديالها غادي ينهار، علاش النظام ديالها كيحسب الدقائق على صعود دونالد ترامب اللي سدات الحكم، لان كيقولوا بان الا طلع دونالد ترامب هي نهايه يعني النظام الجزائري، لان وزير الخارجيه اللي تكلمنا عليه الامريكي ما كيحملش الجزائر وموجد لها عقوبات قاسيه، زائد ان ملف الصحراء اللي دونالد ترامب باغي ينهيه بتاتا ويخرجوا حتى من الامم المتحده، من فين كيتناقش في الامم المتحده. ملي غادي يدرج كما قلنا هذه المنظمه هذه كمنظمه بالتالي غادي تولي الجزائر حتى هي مدرجه في قائمه اخرى اللي كتسمى قائمه الرعايه ديال المجموعات الارهاب. متفقين الاخوان؟ ما كنبغيش نكمل الكلمه لانك راه عارفين. غادي تولي الجزائر هي كداعمه ولا كراعيه، بالتالي الولايات المتحده غادي تصدر عقوبات قاسيه اقتصاديه وحصار خانق على النظام الجزائري، وبالتالي الاقتصاد غادي ينهار والدوله غادي تنهار الا بقاو تابعين هذه المجموعه ديال البوليزاريو، ولا بقاو تابعين الاطماع ديالهم في تقسيم الوحده الترابيه اللي عمرهم غادي يوصلوا ليها. لكن الاخوان مادام تكلمنا على كلمه تقسيم، غادي نشوفوا بان الان محللين ويعني مسؤولين داخل الجزائر ينتفضون ضد العسكر وضد عبد المجيد تبون، كيقولوا ليه بان الجزائر غادا تطيح في ذاك الحفره اللي حفرت المغرب، غادا تطيح فيها هي، لان الان يعني الجزائر غادا للتقسيم وممكن ان غادي تخرج منها شي 3 ديال الدول. ماشي هذا الكلام ما قلتوش انايا، غادي يقولوا يعني اكبر المحللين اللي دائما كيجي مع الجزائر وكيقول حق الجزائر غادي نشوفوا اليوم كيقول بان الجزائر غادا للتقسيم في الايام القادمه. نخليكم الخوت مع الفيديو هذا، البارطاج ديالكم واللايكات على وسع النطاق. الجزائر مهددة بالتقسيم أكثر من أي وقت مضى. اليوم أكثر من أمس، اليوم أكثر من أمس، وغدا أكثر من اليوم. إذن دعونا نفكر في مصير الجزائر، لأنني قلت هذا الكلام منذ سنوات، وهذا موش من وحي الخيال، هذا بناء على دراسة وتحليل ونقاش في مخابر ومراكز دراسات ومعاهد متخصصة، وأنا أسترق السمع من ناس يتكلموا. سمعت وش يقولوا، أنه فيه قائمة من الدول العربية تم إعدادها قبل عقود، قائمة من الدول تم إعدادها قبل عقود. هذه الدول يجب أن تقسم، يجب أن تجزأ إلى دويلات، إلى أقاليم، لأن شعوب هذه الدول شعوب متمردة، شعوب بربرية يعني متوحشة، زلط وتفرعين وناس خشان. من هذه الدول أو من هذه الشعوب؟ هذه الدول هي كالتالي: العراق وتم تحطيمه وتفكيكه نهائيا، اليمن وتم تحطيمه وتفكيكه نهائيا، السودان وتم تحطيمه وتفكيكه، ليبيا وتم تحطيمها وتفكيكها، سوريا وها هي تحطم وتفكك وتقاوم لآخر لحظة، وأخيرا الجزائر. 6 دول عربية: العراق، اليمن، السودان، ليبيا، سوريا والجزائر. في هذه الدول ال6 لم تبقى إلا الجزائر، والدور قادم، الدور القادم على الجزائر بعد الانتهاء من تفكيك سوريا وتشتيت سوريا. الدور القادم على الجزائر. أنا اللي مخوفتني مش أنه الدور قادم على الجزائر، لا، هذا الشيء على بالنا به منذ عقود. هذا الأمر أن الدور قادم على الجزائر أمر معروف ومدروس ومرتب منذ 1958 من وعد شارل دي غول الذي وعد بتقسيم الجزائر على الأقل إلى دولتين، شمال الجزائر وجنوب الجزائر. من 58 المشروع قائم، لم ولن يتغير هذا المشروع، مشروع قائم عند الدول الاستعمارية. نعم الاخوان، كما شفتوا هذا المحلل اللي هو موالي للنظام الجزائري، ولكن يعني بعض المرات كيتكلم بواقعيه، هو يعني كيكره المغرب وكذا، ولكن بعض المرات كيخرج كيتكلم بواقعيه. قال لهم داك الحفره اللي حفرتوا للمغرب وبغيتوا تديو ليه الصحراء ديالو وبغيتوا ديروا ليه مشاكل في الريف المغربي، داك الحفره كامله حنا قال لهم غادي نطيحوا فيها، وبان الاشهر القادمه كاينه مؤشرات ومعلومات استخباراتيه بان الجزائر ذاهبه الى التقسيم، لان جمهوريه القبائل صافي بدات في الاجراءات ديالها باش انها غادي تستقل على الجزائر. حتى يعني كاينه معلومات كما قال بن سدير اللي هو محلل موالي للنظام، كاينه معلومات على ان جمهوريه الازواد اللي انصار ديالها كاينين في مالي وكاينين حتى يعني هما في الجنوب الجزائري، بان باغيين يشكلوا الجمهوريه ديالهم اللي هي جمهوريه الازواد.
كذلك الصحراء الشرقيه المغربيه الان بدات كتثبت، يعني كتخرج وثائق رسميه سواء من عند المستعمر السابق للجزائر اللي هو اقتطع هذه الاراضي من المغرب وزادها في الجزائر. بدات الان يعني كتخرج وثائق رسميه من عند فرنسا مخبياهم بان هذه الاراضي هذه هي اراضي مغربيه، وان حتى يعني منطقيين ولا مؤرخين جزائريين بحال السيد بوعلام سنصال اللي خرج واكد بان يعني وهران تلمسان الصحراء الشرقيه هم اراضي مغربيه تاريخيا. حتى ان يعني اكبر السياسيين الفرنسيين الان خرجوا كيقولوا فعلا نحن عندنا في الارشيف ديالنا بان فاش كنا مستعمرين الجزائر 132 سنه اقتطعنا اراضي ماشي فقط من المملكه المغربيه، نعم اقتطعنا من المملكه المغربيه، اقتطعنا يعني واحد الجزء كبير بزاف، اقتطعنا من التراب ديال مالي، اقتطعنا يعني جزء كبير كذلك من تونس وجزء حدودي من ليبيا وزدناه في الجزائر، لان كنا نظن هذو الفرنسيين كيقولوا كنا كنظنوا بان الجزائر ما عمرنا غادي نخرجوا منها لاننا عشنا فيها 132 سنه، وقبل منا ما كانوا الجزائريين اللي حاكموا كانوا اتراك مده 350 سنه. فالفرنسيين بداو يعني كيقول لك ها الحقائق وها الدلائل بان فعلا الان حنا ملي خرجنا من الجزائر واجب علينا اخلاقيا اننا نوريو الوثائق والدلائل بان فعلا اقتطعنا اراضي من المملكه المغربيه وعطيناها للجزائر، واقتطعنا يعني من تونس ومن ليبيا وزدناها في الاراضي الجزائر اللي انذاك ما كناش كنعتبروها الجزائر، كنا كنعتبروها مقاطعه جزائريه. الان سبحان الله كما قلت لكم الخوت في الفيديوهات السابقه المملكه المغربيه الشريفه غاده بالنيه، حنا والديك كيقول لك دير النيه ونعس مع الحيه، هي اللي دايره المملكه المغربيه. الان دونالد ترامب هو كيوجد عقوبات يعني ضد هذا النظام، بوليزاريو حتى كتسنى الان انها تدرج في منظمه في اللائحه ديال الارهاب. كذلك يعني كنشوفوا بان التقسيم اللي كانوا باغيين يقسموا لنا الان عندهم مشاكل داخليه تؤدي بهم الى التقسيم، والله ما رضوا ليهم حنا داكشي، ولكن قال لك اللي يحفر شي حفره كيطيح فيها، والعقاب ضروري كيجي والله سبحانه وتعالى ضروري اما يعاقبك في الدنيا ولا في الاخره، ولكن العقاب ضروري غادي يوصل لك لان كنت ظالما، كنت باغي تقسم واحد البلد اللي هو جار مسلم ما صرف فيك الا الخير، تاريخيا ما صرفنا غير الا الخير، ولكن هما كيف الجنرالات كنتكلم على الكبرانات هما ما كيصرفوا في المملكه المغربيه غير الشر وباغي لها غير الشر. فللتاريخ عبر في الناس اللي فحال ولا الدول اللي كيكونوا فحال هكا في التاريخ عبر، رجعوا للتاريخ ونقراو، ولكن فاقدوا الشيء لا يعطيه، هما ما عندهمش التاريخ كيفاش انهم ياخذوا العبره من التاريخ. الاخوان خليونا الاراء ديالكم على القرار ديال دونالد ترامب اللي غادي يدير، كذلك ديال التقسيم، واش فعلا لعنه المملكه المغربيه الشريفه بدات الان تصيب الجزائر. الى ذلك الحين استودعكم الله، الى اللقاء.